ما شاء الله عليكم، الجفاف واصل مرحلة، الله يعين. الجفاف. السلام عليكم اخوان، فكرة هالفيديو حلوة كثير مشوقة، اجت بالصدفة معانا واحدة صديقة بنلعب، جندت اثنين ينزلوا بالنظام كيف عشوائي. الحين لما نزلوا انا بعمل حالي كأني انا العشوائي، وهي ايش بتحكي لهم؟ انهم هدول team هم، فهم طبعا حيضطروا يمشوا معها انهم هي هم team وانا اللي جاي متطفل عليهم. بنلعب من هالكلام. طبعا اخر الفيديو لما نصير باللوبي، شوف واحد منهم اطلع. Show time. Show time. شو يا حبيبي؟ يا شباب. ايه يا حبيبي؟ والصورة اللي حطيتها بتخلي الواحد يصير معه جفاف، صح ولا لا؟ صورة مين؟ بس لبنانية يا خيي. I won my last match. My last match. كل الناس خير وبركة، ما انت ما طلعت على الصورة والله. شو أنا ما شكلها كنت وهي موجودة. الصورة اللي حطيتيها تخلي الواحد يصير. شو بتخلي؟ قصده على صورة ال pro. الصورة اللي حطيتيها على ال profile. ايه مالها؟ وين احنا؟ انا عشوائي ولا مع بعض؟ مع بعض. لا احنا مع بعض. مع بعض، هدول الاثنين معاي. اهلا وسهلا بكم. يلا. اثنين. في عنا اثنين قدامي. في حدا هون يا جماعة. هون لا. يا حرام. عجوني انا. ما معي غير 7 طلقات. يلا يلا. والله 7 طلقات. ليك. حرام في 2 knock برا، ايه اذا فيك تفنش لي اياهم، اذا ما فنشهم يعني. تعالوا تعالوا ميدستن. يلا. ليه رحت هونيك؟ أدلب. متعودين على أدلب. أصحاب. ليش تسأل؟ بتتعرف يعني، أنا team داخل معاك. Help! Help! شو أنت داخل تتعرف؟ طب وش المشكلة؟ لا داخل. Please recall me. Please recall me. لا أصحابي ما بيرضوا أتعرف على حدا. لا. ترضوا يتعرف علي؟ يا جماعة. ما لهمش لسان يحكوا نتعرف. أخي يلا مو التعارف يا حبيبي يا عمري. نتعرف. أخي يلا مو التعارف يا حبيبي يا عمري. أنا آسف يا عم، أنا لا ما بيرضوا أصحابي. أنا آسف حبيبي. تعرف يا حبيبي، تعرف علي بدك إياه. أنا بدي أتعرف عليكم كلكم. والله أنا بدي أتعرف عليك وأنزلك أنزلك على إدلب، في عنا شعبيات طيبة هونيك. يا أبو الشباب عيشوني. بقدرش أطلع، بقدرش أطلع. يلا أنا جايتك إدلب لأجيبك. أنا بلعب مسجون. علي الطلاق أنا بجيبك أنا. هلا ها؟ علي الطلاق غير طعميك على جسر دركوش. شو اسمه؟ ما بتقدر، ما بتقدر. شعبيات عندي حدا ظريفة. كراميل بس في حدا. ايه معلش احنا team مع بعضينا متعودين. لسه انتبه. في حدا؟ انتبه في حدا كمان. هلا نزله. اوه والله ولا شيء. دمه لحظة. اول سريع. دمه لحظة. تمام ولا شيء. كيف يا زلمة؟ والله حرام ما يموت. حرام ما يموت. والله طلقة واحدة مش. ريف يا ريف. اكيد اكيد. I'm recalling a teammate. Calling a teammate. ابطال. كراميلا من وين من لبنان انت؟ شو مالك؟ ما نحن team مع بعضينا، شو عم تجذبها هلا قدام الشعب؟ بتخوت علي. تعمل حالك بتعرفني؟ بتخوت علينا قاعدين يا عم، خذ راحتك. ايوه، ما انا وياك خدمنا جيش سوا. لا شو جيش ما جيش. شو هيدي؟ مش خليك فيكم بقى اتونا. الحين كلكم من يا شباب. شو يا حبيبي، شو يا عمري؟ فين عمره؟ هذا كان نيته معه جفاف عاطفي على خير. هيك شكله. الشباب عمره ولا عمره؟ يو. مين عنده جفاف عاطفي؟ طبعا مين عم تقول يا عمرو يا قلبي؟ شو يعني جفاف عاطفي؟ يعني ما بيحكي مع بنات، ما عنده حدا ولا بنت يحكي معها. هذا جفاف؟ ليش؟ والله ما ادري، بدك تسأل اللي عم يقول. ما اعرفش ايش دخل جفاف عاطفي. مش راكب، مش راكب. ما ليس ما علينا، بس باين عليكم انتم طيبين. okay يلا okay. مالك ملزق فيني يا رقم 2؟ خير ان شاء الله، شو في؟ لقيتك ماشي، ايش اسوي لك؟ ايش ملزق فيني؟ ليش تلبسيني الحين؟ ولو. خليني اعلق مع الشباب. عشانك ولا حاجة. ولو يا خيي شو في؟ ليش بتقول قاعد بتلبسني بتوع؟ يا جماعة هيك هدي. انا ماشي اللي بتقول. في حدا عندي؟ اعطيني صوت، اعطيني صوت. Watch out! صوت يا فوق على البناية. في صوت صحيح. رقم 3 ليك، اذا هيك اغدروا اغدروا من فوق. ايه Help! ياش. ما راح حدا يسحب لل recall. عم يمشي، عم يمشي ليكو هون. Watch out! انت بتكون اضربه. لا ابعد. وين صار؟ المنطقة هذه صار. Watch out! Watch out! واحد. طب احنا مفرقين طلع كيف كله مفرق قد مقدد اربع بعض. هو هذا تيمي هيك على طول، كل ما بلعب معاهم كل واحد بجهة شو بعمل. انا قلت طلع نصيبي مع team قوي يلعب صح. لا هم اقوياء لعيبة، الاثنيناتهم اثنيناتهم لعيبة. ما شاء الله عليهم. الله يخليكم لبعض يعني. آمين. اوه ادلب دمك، اعمل دمك. ادلب وين بس؟ enemy، اعطيني enemy وين؟ خش خش، في ثلاث knock هنا قدام. هنا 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 هنا. تمام بوش، بس وين enemy وين؟ هنا هنا. في ما عم تعطوني enemy يا عم، تلعبوا. واحد ورا الصخرة هون. عن جد. ادلب على طول هيك. لا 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 لا، اعمل دمك. يلا هي هي، انا بكفرك من هون يلا. Watch out! مع انه بلا headshot، انتبه هيك ضرب. تعدينا. كف. Awesome. Awesome. في عالم ورا. لعيبة ما شاء الله عليكم. هذا في عنده عملاق أخدته. لا شو مفكر؟ قدامي في حدا يا أحا، هاي أنت؟ أعطيني أنا ما عليه. وأنا شايف، وأنا شايفه. ماشي ماشي. يعني قديش؟ شو وقت قديش؟ يا وين وين وين؟ فيك تكبني هون بنزل. نط لحالك، ايش اكبك؟ عيب. شم. okay. ما تدردم رجاء لو سمحت. Watch out! Watch out! Help! لا. Watch out! Watch out! هيك هون. بس جاي يقع لي يخلص معاد يا عم هذا العملاق حد. Watch ليك ورا out! الصخرة هون. Watch out! الكبيرة بس. أنا تعال، راح برمي لعندي كراميل. رجينا. تعال، تعال. استنى، شافني هذا. Watch out! أنا لا، شو شو ثلاثة؟ ارفع. لا حرام والله حرام. يا مامي. بس هو اخر شيء يا بوبي. ضل تيمك والله طفى. هي هم يعني كويس، لا بأس. اسمحوا لي اضل معاكم والعب كمان game ولا فيل؟ إذا ما بضايقكم يعني. والله معي شاب صاحبي بدي انزله معي. يا رسالة شكلك محاكي. يعني ضروري ينزل الشاب صاحب يعني؟ الحين احنا نلعب لنا كمان game ونقفل. والله بس بدي ينزل شاب صاحبي، كنا بودة، كنا متشرف فيك. سلامة معك. يعني نطلع يعني ولا طلعونا انتم؟ بدنا نعرف. اطلع، طيب شو بدك تساوي؟ طب ما نقل، لا اطلع حبيبي. وين شاب نحن ما صاحبك؟ بنخلي حدا. طب وين صاحبك وينه؟ يلا جاي ناطرك لتطلع لحتى يفوت. هو ناطر نطلع لحتى افوت. طب ال leader مش معاك، مع المسؤول. هي تطلعني، انا بحبش اطلع. طب كراميل عادي خليه يطلع. كيكات. انا ما بحب اطلع، انا ما بحب اطلع يعني. بدي احاول اتقل عليكم شوي واحرجكم يعني. يلا فاتح، هو فاتح. والله ماني داعي. يلا. بدنا ندخل اصحابنا، في اصحابنا موجودين. انا قاعد والله ماني داعي. يلا. انا قاعد ماليش دخل. كراميلا. لا انا ما بحب اطرد حدا، ما بحب اطرد حدا يعني، عرفت كيف؟ عم بحكي يعني خلص كلك ذوق واخلاق، عم يحكي لك تيمي انه في حدا الرابع تاعنا، لا رابعنا فتح، فشو رايك؟ تفضل. ماشي ماشي، انا هيني وين؟ قاعد شوي، هيني قاعد شوي وبطلع. انا زلمه مش سئيل بس خلص قاعد. شو؟ عدل بحكي عدل. لا والله كلك قاعد مش طالع القصه هيك. ولا كراميلا بتعطيني ال leader؟ يا معي. والله هذول بيستحيوش، هذول الناس ما بتستحي، طماعين. الناس ما بتستحي، طماعين. صيدين اثنين زيهم، صيد اثنين زيهم. هل ما يستحي؟ قال ايش قال؟ في شخص يا صاحبي. ضحكني. بدي اسكت، انا بدي اسكت، بدي اسكت. اقبليهم اقبليهم اقبليهم، بالله اقبليهم ثاني، اقبليهم ثاني. هم نفسهم؟ واحد ادلب. لا ما بينفع، ما بينفع.